اه بنيتي وشرفت وعرفت واقيلا الموت قربات. لا امي عافاك ما تقوليش بحال هكا، الله يخليك. لا بنيتي ما تقوليش بحال هكا، حنا نزوجوك ولقينا لك راجل. الله الا ويلي beau gosse بعدا. اه ويلي امي.